انتوما اللي تخدموا بالميزان، صحاب التجارة، صحاب المحلات، الجزار، الخضار، بارك الله فيكم. من يجي عندكم زبون ويطلب منكم حاجة، اعطوه هذيك اللي بغاها. ماشي يقول لك اعطيني 30,000 viande hachée، 35 مليحة باش تحرجه. خلونا من هاد العفايس، كاين ناس ما عندهاش. وكي تعطيه ال sac ما تقولهاش هاكا راني تهليت فيك، اعطيه قول له بارك الله فيك. هذه تاع تهليت فيك كملنا معاها. تعطيه تدخل دراهم في la caisse وترسله مسكين مقنوط. الله يهدينا. وخلونا من الجمايع، خلونا من الجمايع في الحوانيت. مسكين كاين اللي يدخل يكريدي، كاين اللي يبغي يدخل يشري حاجة غير على حسابه يحشم. وانا كي راني ندير لك فيديو ماشي غير باش ندير لك فيديو، انا هاد الصوالح عشتهم، وانا نحس باليتيم ونحس بالقليل. وكي يدخل عندك client قليل قيمها bien، كي راك غاية لاباس تهلا فيه، ابتسامة في وجه اخيك صدقه. ماشي كي يدخل واحد لاباس به تفرح به غاية، وكي يدخل قليل تحوس غير تسقده. وبارك الله فيكم. ولا عجبك ال message اعطيه partage، republier عليا. بارك الله فيكم. كاين فئة بزاف فيها طبايع. والسلام، صحة رمضانكم.